دقيقة دقيقة، انتم تدرون بس بالتليفون راح تلعبون وتربحون وتتسوقون. هسه راح تقولوا لي شلون. لزو اجاكم من كردستان البغداد. اول شيء تحملون التطبيق وتسوون تسجيل دخول، خطوات جدا بسيطة. لهنا تمام. ينفتح التطبيق وتروحون فوق تختارون محافظة بغداد، واكيد راح تقدرون تتسوقون اي شيء يخطر على بالكم من كارفور الجادرية، وتدخلون خانة الالعاب اللي بيها كل المتعة والربح. كل يوم اكو مسابقة مجانية ومبلغ مالي ممكن انت تكون الرابح. لزو بيها قسمين للالعاب، الاول تجمع coins من خلال التحديات المطلوبة منك باللعبة. اويلي، وقسم لازم تجمع بيه اكبر نسبة نقاط باللعبة حتى تربح قسيمة مالية تقدر تتسوق بيها من داخل لزو. وراح يظهر قدامكم كل يوم اشخاص الفائزين بتحديات لزو. ترى مو بس هيك، بتاريخ يوم 20 21 و22 راح تقدر تربح يوميا 2 مليون دينار عراقي من خلال مشاركتك بلعبة راح تظهر باسم زورينا او اكثرية. الساعة 7 مساء بتطبيق لزو. باختصار راح تلعبون وتتونسون وتربحون بس يم لزو. هسه انتم نزلتوا لزو. دقيقة، الشباب وين؟ يابا شباب، خلصنا تصوير. يابا ما تنزلون لزو. اي ما تقول لي شو ثاني.